دماغ الإنسان الآلة الأعظم على وجه الأرض. لن تصدق ما اكتشفه العلماء في دماغ الإنسان. هل نحن مجرد مستقبلين؟ تخيل أن كل فكرة خطرت في بالك لم تكن لك فعلا، وأن هناك موجات غير مرئية تتحكم في اختياراتك، في مشاعرك، وحتى في من تحب وتكره. اكتشف العلماء ما يشبه هواء واي فاي داخل دماغك. فهل أنت من يفكر أم أن هناك من يفكر نيابة عنك؟ ابقى معنا لأنك على وشك أن ترى الدماغ كما لم تره من قبل. الدماغ البشري يحتوي على حوالي 86 مليار خلية عصبية، كل خلية تتصل بآلاف غيرها وتشكل شبكة تصل إلى 100 تريليون وصلة، أكثر من عدد النجوم في مجرتنا. هذه الشبكة لا تتوقف عن التغير. لطالما عرف الدماغ بأنه عضو يفكر ويحلل، لكن الدراسات الحديثة أظهرت ما هو أبعد من ذلك. في عام 2023 اكتشف علماء من جامعة هارفارد أن الدماغ لا يكتفي بإنتاج الكهرباء، بل يبث موجات كهرومغناطيسية بترددات دقيقة. هذه الموجات التي تعرف باسم برين ويفز لا تبقى داخل الجمجمة، بل تمتد لمسافة يمكن قياسها حول الرأس. فما وظيفة هذه الإشارات؟ في تجارب مخبرية تبين أن دماغ شخص يمكنه التأثير على دماغ آخر قريب منه دون أي تواصل لفظي. هذا ليس خيالاً علمياً، بل علم عصبي تجريبي. فهل أدمغتنا تتواصل بالفعل عبر مجال غير مرئي؟ التخاطر حقيقة أم خرافة؟ لأول مرة استطاع باحثون في جامعة برينستون تسجيل بيانات تظهر تزامن موجات دماغية بين شخصين يجلسان معا دون حديث. كلما زاد الارتباط العاطفي بينهما زادت دقة التزامن. هل هذا هو التفسير العلمي للتخاطر الذي تحدثت عنه حضارات قديمة؟ ولماذا تؤكد بعض النظريات أن هذه القدرات كانت شائعة قبل آلاف السنين ثم فقدت فجأة؟ هل هناك من أراد أن ننسى هذا الجانب الخارق من عقولنا؟ فرضية العقل اللامركزي تقول إن الدماغ لا يخزن كل شيء داخله، بل يعمل كجهاز استقبال يتصل بمخزن معلومات كوني خارج الجسد. هذه النظرية تعززها حالات طبية غريبة، مثل مرضى خضعوا لعمليات إزالة جزء كبير من الدماغ لكنهم استمروا في التفكير والتذكر بشكل شبه طبيعي. من أين تأتي هذه المعلومات إذن؟ وهل هناك سحابة وعي كما توجد سحابة بيانات في الإنترنت؟ وإذا كان ذلك صحيحاً، فهل يمكننا تحميل وعي الإنسان؟ ماتوا ثم عادوا. مرضى توقف قلبهم لعدة دقائق، لكن الأغرب أنهم وصفوا تفاصيل غرفة العمليات، رأوا الأطباء، سمعوا الأصوات، وحتى وصفوا ما جرى بدقة وهم في غيبوبة دماغية. العلم يسميها تجارب الاقتراب من الموت، لكن بعض العلماء بدأوا يسألون: هل الدماغ هو آخر من يموت فعلاً؟ أم أن الوعي يستمر بعد توقف كل شيء؟ هل هناك نقطة خروج للوعي لا نراها ولكننا نمر بها جميعاً؟ من الناحية العلمية ما زال من غير الممكن الجزم إذا كان الميت يسمع بعد الموت التام، أي بعد توقف كل العمليات الحيوية وفساد الخلايا. لكن من زاوية دينية قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الميت إذا وضع في قبره وتولى عنه أصحابه إنه ليسمع خفق نعالهم إذا انصرفوا. هذا الحديث يشير بوضوح إلى أن الميت يسمع بالفعل بعد دفنه، وهو نص صريح من الرسول صلى الله عليه وسلم. فكيف نفسر ذلك؟ في الإسلام الموت لا يعني الفناء الكلي، بل الانتقال من عالم إلى عالم، والميت يدخل في عالم البرزخ. السمع هنا ليس بالضرورة أن يكون سمعاً فيزيائياً بمفهومنا، بل قد يكون إدراكاً من نوع آخر أعطاه الله للميت في البرزخ. ما نعتقد أننا نعرفه عن عقولنا مجرد البداية، والأسئلة أكبر من الإجابات. لن تصدق، لكن العلم يثبت أن الحقيقة قد تكون أعقد بكثير من الخيال. أعزائنا تابعونا في قناتنا الصوت الفريد الوثائقية على اليوتيوب. شاركونا آراءكم في التعليقات. دمتم في أمان الله.
الصوت الفريد. عندما ينسج الصوت معنى الحرف